سبيل الوهاب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من صدق وآمن به ورسله والكتاب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي استنقذ الملة بعد الذهاب. إخواني بادروا بالتوبة قبل أن يغلق الباب، واهجروا دعوة المظلوم فليس بينها وبين الله حجاب. يفتح لها أبواب السماوات وينتظر لها رب الأرباب. ولا تغتروا في الدنيا فإنها سريعة الانقلاب. يوم يسأل كل عالم عن علمه وكل عامل عن عمله وكل حاكم عن حكمه. هناك تؤمر الأغلال في الرقاب وتقاد المجرمون إلى النار والعذاب. الله الله عباد الله توبوا إلى الله فإنه كريم